كيفكم يا حلوين؟ كثير متحمسة صير اتصور بهيدا ال elevator، بس still يعني ما حاسة اني نزلت. شو رأيكم بطول شعري؟ I miss you, I miss you يا حمارة. ما اشتقتي لها للماما؟ الصراحة ناوية اشتري سيارة sport. شو بتتوقعوا حاشتري سيارة؟ ماذا تتوقعون؟ حتى سيارتها لنوني هون. ما شاء الله ال parking بالبناية عندي بتقولوا ما شاء الله ما شاء الله، parking mall huge، وانا عندي 5 parking لإلي، بس عندي سيارة واحدة. بدي يصير عندي 5 سيارة، ليش بس عندي وحدة؟ مع اني انا ما بيعنوا لي السيارات ابدا، يعني ما بيعنوا لي ابدا السيارات، بيعنوا لي الساعات اكثر من السيارات. يعني لو انا ببيع ساعاتي بشتري 10 سيارات، بس ما بيعنوا لي السيارة. انا ما بحب سوق، بتعرفوني انا بالقوة للسوق. يلا خيي، يلا خيي، امشي يا قلبي، امشي يا قلبي، امشي. يلا بدك تتفرج علي انا عم بعمل بصور videos. يلا يا عمري امشي، امشي يا قلبي، امشي. كون واحد مروق. تفضل شو بدك؟ تعال انزل اقعد معي، انزل انزل بشرفك، انزل اقعد معي. شو عم تعملي يا عمري؟ انتو وين رايحين؟ وين جايين؟ شو بدنا نسمع اغاني؟ انا ال playlist تبعي يا عمري 1910، ال playlist تبعي لازم اعمل update للاغاني تبعي. C'est pas possible يعني. ليكي ما تبلشي انت، ما تبلشي، ما تبلشي، لانه يعني حبيعك عسوسو نقطة. فجمدي احسن ما تاكليها كف. Okay, I'm serious. طلع يا الله هذه غنية يا عمري. ما امبارح عملت laser، carbonate laser، ما شفتوني؟ وين كان عقلكم؟ ما بتركزوا شو يومي بتعمل. لا يا قلبي نفسيتي تعبانة أكتر منك. بده مين يضحكني؟ عندك حدا من قريبه يضحكني؟ بضحك؟ بعتي. عم نحكي عن العلاقات، فبدنا نحكي على صوت عالي. رفيقتي بتقلي بتحب الضرب، مش بتحب الضرب، ما بعرف شو الخلطة تبعها، مشكل، بس يصير مشكل إذا ضربها جوزها ولا هيدا عادي بتسامحه. قالت لي احسن ما يفش خلقه يضربني، احسن ما يفش خلقه يروح مع شي وحده. تفضل. هيدا الصح. هيدي كيف بدكم تقنعوها انه هيدا الشيء غلط؟ والله قولي لهم شو انه فيش خلقه بالضرب مش احلى ما يفش خلقه بشي وحده يعني. كفه بفوت وما حدا بيموت. كفه بفوت وما إنه والله ما بتموت على القتله. شو بده يصير لك؟ عادي. عادي. ايه. ينجرح خدك احلى ما تنجرح مشاعرك. المرة ضرب مرة فاتت على المستشفى قالت لي لا بس هو اخذني. لا حنون. شو بدكم بالحكي حنون. ايه اخذتك على المستشفى. شو كان اي part من جسمك كان طاير؟ قصدك اي part كان صحيح؟ بنت بتحب العنف. Please في part كثير مهم ضروري تسمعه. شو عمل معك انت كنت حبلة جوزك طليقك؟ قوص علي. قوص عليك انت حبلة ما شاء الله. يعني بتقولي لي قتلي قتلي عادي. عادي قدام القواس. الهيبة، الهيبة style، عرفتوا الافلام الهيبة؟ ما بتزعل، هي بتنبسط اذا اصلا ما في قواس وضرب بتزعل. بتزعل بتزعل. مرة اجت خبرتني مبسوطة كأنها عاملة انجاز. كنا مسافرين على لندن، قالت لي بدي خبرك خبري، قلت لها خبريني على التليفون، قالت لي لا خليني شو ما بخبرك اياها بس نوصل على لندن، ما عندي اخبار كثير بخبرك اياهم in real life تنبسطي فيهم اكثر. وجاي عم تخبرني اياهم بكل ثقة وبكل اريحية وبكل فخر وبكل عز وبكل، وضحكتها كانت لهون. الله يحفظك يكون معك.